الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكل شيء فعلوه في الزبر. وكل شيء فعلوه في الزبر. وكل صغير وكبير مستطر. وكل شيء فعلوه في الزبر. وكل صغير وكبير مستطر. إن المتقين في جنات ونهر. وكل صغير وكبير مستطر. إن المتقين في جنات ونهر. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن
علم القرآن خلق الإنسان الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان صدق الله العظيم.